السلام عليكم مشاهدي الكرام، مرحبا بكم على قناتكم قناة بغيت نصلح داري. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هذا هو الطبق الاول كما كتشوفوا معايا، هو سهلة. هذا هو الشكل علاش حصلنا كما كتشوفوا. هذا هو الصالون وهذا هو الزليج اللي درنا، هذا هو الزليج اللي درنا. غادي نقول لكم الثمن ديالو، خليكم تشوفوا واحد الشوفه الاولى بعدا. شوفوا الدار كيفاش ولات، هي الدار. هذا الحمام، هذا الحمام، وهذه الكوزينة، هذه هي الكوزينة. فكما قلت لكم من قبل غادي نشارك معكم جميع les produits. فهاد الزليج اللي كتشوفوا معايا فهذا عاود باش غادي ناخذ ال compacto، خدينا هذا ديال Multicéram ديال المغرب. هو كيكون وجهه احمر من اللور ولكن هو مقطوع بلازير، وكما كتشوفوا حتى هو ما فيش joint كبير، ماشي في واحد ال joint اللي صغير. فعاود غادي ناخذ ديال compacto ديال 150 درهم ولا 160 درهم، فخدينا حنا هذا ب 95 درهم Multicéram ديال المغرب. وحنا انا كمعلم جربته ما بيش صراحة، الى لقى اليد الحرفية ولقى الواحد يعطيه الخاطر ويجر له الفورمة ديالو مقاده، فكنصح به. الزليج Multicéram ديال المغرب صراحة الفرق بينه وبين ال compacto ما كاينش شي فرق تقريبا في les joints، بحال بحال. ال compacto عاوتاني كيكون زايد شي شوية، ولكن بالنسبة اللي بغى يوفر فراه ما كاينش شي فرق كبير، فيدير هذا ديال Multicéram 95 درهم. فهاد الزليج هذا كيما كتشوفوا كامل معنا ديال الشقة فيها 90 متر، ولا جينا نديرو ال compacto كامل 90 متر ولا ضربناها في 150 درهم راه تبارك الله راه montant كبير. فخدينا هذا ديال 95 درهم عطانا 8550 درهم. انا تنهضر معكم بالدليل، كنقيد لكم اي حاجة. فعطانا 8550 درهم، و donc 8550 درهم راه ماشي هي 150 درهم المتر. 150 درهم 90 90 180 90 راه تقريبا راه جاية لواحد، يعني راه كاين فرق كبير. فكنصح اللي باغية راه هذا مزيان، وفيه الالوان، فيه كاع les couleurs. وكما كتشوفوا ها هو اللون ديال كريمة royale، شي هذا اللون ديال الزليج تيقولوا ليه كريمة royale. فكما كتشوفوا ها هو مازال راه ما مسيقش، كون تسيق تبان فيه شوف واحدة اخرى فيه brillant. فكنصح اللي كيعشق الزليج compacto ديال ليزر فهذا هو. انا كنشاركو معكم بالتجربة ديالي. ف Multicéram الزليج عندها ما بيش مزيان ديال البلاد 95 درهم، وتا هو مقطوع بلازير. فهاد المعلومة كنشاركها معكم، واللي نسى وبغى يعرف النوع ديال الشركة فيقولها لي وغادي نوريه كلشي. كذلك هاد الصالونات هادو هما اللي درنا، هاد الصالونات هادو درنا هاد الصالون، هاد الرخامات، هاد الميرفاتات درناهم بالكحل كما كتشوفوا، هما هادو درناهم بالكحل. كاينه وحده هنايا وكاينه وحده هنايا، فهادي وحده اخرى ها هي كما كتشوفوا. هاد الرخامات هادو هما بثلاثة تقاموا عندنا ثلاثة طروفه ب600 درهم، هادو ب600 درهم كما تشوفوا. هذا الكحل ديال الاطلس، هذا الكحل ديال الاطلس كما كتشوفوا، هادو بثلاثة تقاموا عندنا ب600 ديال الدرهم. فكما كتشوفوا هذه هي الشوفه ديال الصالون، زيد نقربكم مزيان. هذه هي الشوفه ديال الصالون، فهي هذه كما قلت لكم من قبل. القبص راه الثمن ديالو ما كيتعداش بين 125 1130 درهم بالنسبة لهاد الخدمة ال simple ب joint creux neo، فهذا هو الثمن ديالها. donc المسافه اللي عندك في الدار غادي تضرب فيها الثمن ديال 125 و 130 درهم، راك غادي تعرف الثمن شحال غادي تقام عليك الدار. وكذلك الزليج، رانا دابا كنقول لكم الاثمنه ديال كل حاجه، واللي ما عندوش قادر ان شو، واللي بغى يزيد يوفر فبلاش عليه هذا ديال 95 درهم ولا كبير ديال 60 على 60 ولا، فانه قادر يشري ديال البلاد ب 70 درهم. ولا كانت اليد نقية وكان المعلم حرفي، راه غادي يعطيك واحد ال finition اللي غتكون زوينة وما كاينش الفرق. او لا بغيتي دير حاجة زوينه، مثلا عندك الدار سكنيه، ما عندكش صالونات بحال هكا مفتوحه، عاد الفوق عندك غرف النوم، عندك الدار تبقى شقه مشروكه فيها كوزينه فيها المسائل، فممكن انك تختص تشري زليز رخيص ديرو في بيوت النعاس، وتجي حتى لوسط الدار اللي كيبقى باين هو الكوزينه، ودير ديك الساعة زليج زويون ما غاديش يكلفك بزاف، وتكون الدار كاملة مغطيه والبيبان مسدودين. donc من اللي غيدخل الواحد بين ال couloir والمطبخ غادي يبان ليه زليج زوين. هذه نصيحة من عندي. واللي ما عندوش وكذا وهذا راه غادي بغى يقل، ولان هذه الفكرة اللي كنقول لكم هي اللي كاينه. الاغلبية خدم على ال couloir والكوزينه، والزليج رخيص ديرو في البيوتا، واللي عنده هذيك راه حاجة اخرى، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. انا كنقول لكم كل واحد كيمشي على قد جهده، وكنشارك معكم كل خدمه كنقول لكم الاثمنه باش تقامت وعلى حساب مواليها، وكل واحد كياخذ فكره. انا الهدف ديالي هو انني كنشارك معكم اي حاجه، وكل واحد كياخذ فكره. فهذا هو الصالون كما كتشوفوا، هذا هو الشكل، وهذه خدمته. هذه غرفة ديال الجلوس، وكما تشوفوا هو هذا ديال multicérame. راه صراحة راه خدمة multicérame، واخا ديال البلاد الظهر ديالها حمر، ولكن راه في واحد couleur لي زوين، وكذلك حتى داك ال joint ديالو زوين، يعني لازير. ويعني كي بالنسبة للثمن ديال المقارنة بال compacto ب 150 درهم ولا 160 درهم، وهذا ب 95 درهم وبهذه الجودة هذه، ف donc راه هذا راه تبارك الله خير. فهاد الشيء اللي وفرنا فيه وهاد الشيء اللي درنا، وخدينا هذا ديال 95 واللي صدق بحال هكا كيما كتشوفوا، اللون كريمي. هذا الحمام، هذا هو حمام سالينا حتى هو كما كتشوفوا، هذا هو حمام كما قلنا، ال bidet، lavabo، toilette، سخون وبارد. فهذا هو الحمام، caniveau راه هو كما كتشوفوا. فهذا كما قلت لكم من قبل ديال الهند داير 100 230 درهم، هذا داير 230 درهم، 230 درهم. عندنا تقريبا هنا عندنا واحد 15 متر اللي جاتها 3450 درهم. عندنا 14 15 متر، عندنا 15 متر هنايا في هذا الحمام ديال البورسلان اللي جاتها 3450 درهم. plus هذا درنا فيه ال faux parquet، كنا خدمنا به الفوق وجينا تشطنا شي حاجة وضربنا به الارض بال faux parquet. فهذا هو الحمام اللي التكلفة ديالو فيه 15 متر واللي التكلفة ديالو 3450 درهم. هذا الزليج هذا تكلفنا هذا الحمام 3450 درهم، هذه بلا ciment بلا والو، هذا غير الزليج اللي خدينا هنايا. فهذا هو الحمام، نزيد نقربكم منه. هذا هو الحمام ديال الضياف. كذلك المطبخ نفس الزليج في الارض، شوفوا معايا نفس الزليج في الارض. هذه حتى هي زلجناها حيت هنا غيكون بلاكار، حيت هنا راه تكون كوزينه. هذا هو البلاكار حتى هو زلجناه. هنا غادي تكون التلفازه كما قلنا من قبل. فهذا هو المطبخ. من المطبخ من بعد غادي يدوز كله، غادي يدوز مونتاج. ديك الساعة كل حاجة كتلصق بلاصتها كما كتشوفوا installation. المهم الجليج هو هذا كما كتشوفوا، راه ما كاينش الفرق بينه وبين ال compacto. الا شتيه ما كاينش فرق بينه وبين ال compacto. فهذا 95 درهم، اللي بغى يوفر يدير هذا ديال multicérame 95 درهم، راه فيه كاع اللوان وراه يتقام عليه رخيص. واللي كيعشق ال compacto فما عليه غير يدير ال compacto. فهذه هي الاثمنه، لان هذه ما كتوفرش على حمامات بزاف. هاد الطابق هذا كما قلت لكم من قبل وشرحت لكم كيتوفر على حمام ومطبخ وصالون مفتوح. فنقول لكم شحال باش تقامت علينا. الزليج ديال الحمام بورسلان 3450 درهم، الكولا 120 درهم ديال الكولا باش خدمنا الحمام، colle spéciale. الزليج ديال الارض 8550، الثمن ديال 90 متر داير من 95 درهم. الفورما كلات لينا 6 متر ديال، كلات لنا 6 متر ديال الرمله، 6 متر ديال الرملة كلات لنا 6 متر ديال الرمله، 6 متر ديال 1400 درهم. كنديرو حنا ديك الرملة ديال الواد هذه 1400. هذه تنحسب لكم الحساب ديال الا كان الواحد كيجيب faïence ب faïence، فهمتيني؟ هذا حساب ديال شقه اللي عنده شقه بغا faïence. اما حنايا راه جبنا remorque، هذه هي الرملة الكحله كما كتشوفوا راه هي على برا. حنا جبنا remorque جبناه ب 94000 ريال تقريبا. ضرب لنا الفوق وضرب لنا السطح، ضرب لنا السطح وضرب لنا الشقة الفوقانيه وضرب لنا هذه، وباقي عندو باش غيضرب لنا الدروج بالرخام. donc كيتقام رخيص ديك الكحله ديال تيفلت هذيك كتقام رخيصة وصحيحه. وما عليناش. 1400 ديال 400 درهم. السيمه كلات لنا 24 خنشه، 24 خنشه 1750. الكولا باش دوزنا الارض 400 درهم، 6 ديال الخناشي النوع سيكا المزيانه ديال 80 درهم. علاش؟ حيت راه ديال 80 درهم ديك السيكا مزيانه، راه غير نص كيخلط لك خنشه ديال السيمه وكتمشى. اما ديك صحيحه ومزيانه، اما ديك العاديه تقريبا ملي كتخلطيها راه كتولي بحال التراب. وكدير 40 درهم، كاينه ديال كدير 40 درهم و40 درهم. راه الا جيتي تخلط تقريبا، الا جيتي ت consommer خمسة ديال سيكا نوعية ممتازه، يقدر تضرب واحد 14 ولا 15 في الاخرى والزليج يبدا يتقرقب. اما هذيك السيكا مزيانه والزليج كما كتسمعوا صامت، ما كاينش داك التقرقيب. خدمة نقيه، ما كاينش تقرقيب، ونتحداك تسمع التقرقيب ولا شي حاجه. الزليج صامت، هانتوما كاينش تقرقيب، زليج صامت، خدمة نقيه. وتا ديك السيكه زوينة كتعاون لنوعيه ممتازه. قلنا الكولا 400 درهم ديال الكولا. فال total اللي خصنا هنايا عندك الزليج وعندك الكولا وعندك الزليج ديال الارض وعندك الفورما وعندك السيمه وعندك الكولا وعندك الرخامه. فانني قلت لكم كاع المواد اللي استعملنا في هاد الشقة على هاد الشكل هذا، فتقامت عندنا ب 16000 درهم. هاد الشقة هادي تقامت، هاد الطابق تقام عندنا ب 16000 درهم. كما كتشوفوا فيه دوش على هاد الشكل هذا بالبورسلان، فيه هاد الغرفة هادي الكبيرة، ولا المساحة هنايا راه 90 متر، غير هي مفتوحة، جوج صالون مفتوح في صالون، وكاينة غرفة ديال الجلوس، وكاين مطبخ كبير، وكاين حمام واحد. راه نفس المساحة الفوق كله غرف. فهاد الشقة هادي وهاد الطابق هذا تقام عندنا ب 16000 درهم. هذا 16000 درهم زليج وسلعة. نزيد نأكد لكم ماشي بالقبص، غير الزليج وهاد الحمام تقام ب 16000 درهم بلا خدمة. هادي غير السلعة، الزليج والسلعة ديالو complet تقامت، وهاد الرخامات والمسائل كما كتشوفوا كاملة تقامت ب 16000 درهم. ف donc الناس اللي كتبغي تعرف بشحال باش كتقام الدار، ها انت انا عطيتك التكلفة بشحال باش كتقام الدار، بشحال فيها ديال السيمه. donc واخا يكونوا عندك البيوت وكذا، الا كانت عندك الكوزينة غادي تزاد عليك تقريبا واحد 5000 درهم، حيت الكوزينة كت consommer شي شوية، فيها الرخامه وفيها الزليج وفيها شي حوايج، نديروا لها حنا توصل لك حتى 5000 درهم. غادي تقام عليك تقريبا بواحد 15 وتقام عليك كاع ب 20000 درهم، 22000 درهم بالزليج ديالها، بالرخامه ديالها، بالمسائل ديال الدار كاملة. Maximum تقام عليك ب 22000 درهم. فكتشد انت ديك 22000 درهم ديال الزليج، غادي تنقول لك الزليج ديال 95 درهم، ولا بغيتي قرا غادي تزيد تنقص من التكلفه. وكتجي للسراجم، السراجم شحال الثمن ديالهم؟ نوعية ممتازة كتبدا من 2200 درهم. غتشد انت ديك 2200 درهم غتضربها في الشرجم الاول وتضربها في الشرجم الثاني، تحسب شحال من شرجم عندي. عندي 4 ديال السراجم غادي نضرب فيهم 2200 درهم وغادي تخرج لك بشحال. كذلك تجي عاوتاني النجاره، غتشوف شحال من باب عندك وتشوف النوع ديال الباب اللي بغيتي وتعرف الثمن ديال الباب الواحد، وغادي تضربو في ذاك العدد اللي عندك وغتجمع ال total. تجي حتى القبص، الا بغيتي بحال هذا الشكل هذا simple بالنيو و joint carreau، غدير ليه ديك 130 درهم وغتضربها في العدد اللي عندك وغتجمع ال total وغتعرف بشحال تقامت عليك الخدمه. فهاد المعلومات هادو راه ما تنظنش يشاركهم معكم شي حرفي، حيت هادو هما الخبايا ديالو. فانا كما كنقول لكم واضح باين، راه داكشي اللي كاين كنقولوا لكم، والله يحسن العوال لكل واحد. المهم اللي مكتاب له شي حاجة في الرزق كيديها، واللي كتبت له شي حاجة راه كتوقع له، فلا يكلف الله نفسا الا وسعها. فكما كتشوفوا مشاهدي الكرام، هذا هو الطابق الاول، وهذه هي المواصفات ديالو، وهذا هو الشكل ديالو، وهذه هي الاثمنه باش تقام علينا هذا الطابق غير بالسلعه. هو تقام عندنا ب 15 ب 16000 درهم. واليد العاملة راكم عارفين بشحال باش كيتخدم، واللي باغي يخدم غير الزليج بوحدو فحنا نخدموه ليه ماشي مشكل. بغا ال finition ديال الزليج نخدموها ليه ويتواصل معنا ونقولوا ليه الاثمنه والثمن اللي لقى في السوق. راه باش تعرفوا راه ما كاينش شي ثمن اللي زايد، الثمن اللي لقى في السوق يقول لنا حنايا، وغادي تشوف وغنلقى الفرق بيننا وبين السوق كبير، والخدمة راه نقية. فمشاهدي الكرام، استودعكم الله الى فيديو مقبل ان شاء الله.